تفضل فوت. جاي لأحكي معك بشغلة ضرورية. ايه طبعا روتا، تفضلي. هاتي لشوف شو هالشغلة الضرورية. تفضلي قعدي. أنا جايبة معي مذكرة بتوضح بالتفصيل الممل الموضوع، وبتحكي كيف مدير قسمي الرفيق بيركوف كملي عم بسمعك. بناء على رغبته الخاصة صرف الموظفين بواحد أيار، وكيف اليوم هو قرر إنه يأجل بعث الخطاب تبع زعيم الدولة نيكيتا سيرجيفيتش خروشوف. كتير حلو. عن جد بتشكرك رفيقة بلومني لأنك خبرتيني بالموضوع. يعني هلأ بقدر أعتبر إنه قسمي ما رح يتحمل مسؤولية غلط مديري الجديد، ما هيك؟ رفيقة شرنيخ. بدون شك. على مهلك. أنا ما رح أعطلك أكتر رفيقة بلومني، شكرا كتير. شاي؟ لا شكرا لك. طلعت على ملفك الشخصي رفيق موراتوف. بالحقيقة حكايتك عن جد تراجيدية. خلصت معهد موسكو للعلاقات الدولية، لغتك الأم فرنسية، الإنجليزي بنفس المستوى، وبالوقت اللي لساتهم رفقاتك فيه عم يركضوا بشعارات الشبيبة صار عندك 2 خبرة حزبية، زوجة، شقة، وحضرتك بدل ما تشتغل على الخط الأول للدبلوماسية السوفيتية لساتك بالخطوط الأخيرة لليوم. وهذا بيعني إنك مو أهل للثقة ولا بأي شكل حتى. بس أنا كتير بفتخر بشغلي. اضحك على حالك. بس علي ما فيك تضحك. انت بتعرف شو قال لي واحد اليوم؟ قال لي هالقسم مسخرة. ماني معه بهذا الشيء. شو شايفني أنا معه؟ بس طالما بهذا القسم في ناس مثلك عم تشتغل بهالطريقة فما حيكون القسم غير مسخرة. شو بفهم من حكيك؟ عم قل لك إني مو بحاجتك بنوب. انت هلأ حتروح ورح تدور لحالك على شغل براتهم. لشو لسه قاعد؟ انصرف. اسمع يا ابني، انت عندك فرصة. حاول على الأقل تكسب ثقتي موراتوف. كيف؟ ما تنزل هلأ. هو بيطلع بدون حراس، قال لي هالشي من قبل. بيطلع لحاله على لعبة التنس. هلأ هو هيك قالكم؟ ابن خروشوف وبلا حرس؟ طيب شو رأيك؟ ما نحاكيه هلأ، خلينا نستناه ليرجع البيت. أنا معي رقم تليفونه. ما في وقت. تحرك. سيرجي، أندري، أنت شو إلك شغل هون؟ صحيح أنا ما إلي شغل هون، بس مديري الجديد بالسيارة وبده يحكي معك بشي ضروري. ولا مرة خطر لي إنك ممكن تساوي هيك. كل شي بيتغير. رفيق سيرجي، كيفك؟ بدي أسألك، بتعرف فرانسيس غاري بايرس؟ تشرفت فيك، تفضل معي. استناني هون. رفيقة روتا، مو على أساس اتفقنا؟ الساعة 6 رح يبلش بس خطاب خروشوف، ولازم يتوزع البيان قبل هذا الوقت، لهيك فكر بالقسم. 5 دقايق.
اعملي لي هالمعروف. موافقة. 5 دقايق. مساء الخير، الساعة الآن 6 مساء في موسكو. عمتم مساء. الآن على هواء الراديو الموحد عناوين نشرة الأخبار المسائية. في أول خبر ونقلا عن وكالة الأخبار السوفيتية، تم صباح الأمس إسقاط طائرة مجهولة الهوية اخترقت الأجواء السوفيتية. لقد قامت القوات السوفيتية المسلحة بعملية ناجحة وتمكنت بالفعل من حماية حدود وطننا الأم. بمناسبة الأول من أيار خرجت مئات الآلاف من السكان إلى شوارع موسكو وكامل أراضي الاتحاد السوفيتي. روتك قربنا. البيان انتوا وزعتوه؟ وفي عواصم الجمهورية المتحدة في مينسك باكو. بصراحة كان في عنا شوية مشاكل ولسه ما توزع. بيترو بروكوفيتش. وبمناسبة عيد معقول هيك؟ ايه معقول كتير. شو مفكر لك؟ بكرة بيعطوك ميدالية كمان. منيح كتير. ما بقى في خطاب، قرروا بآخر لحظة يلغوه. منيح كتير إنه البيان ما توسع. سافرونوف مات بسببي أنا. لك حتى هن ما جابوا سيرته بنوب. والميدالية إلي. شارك في هذه المناسبة كل الفئات العمرية بما فيهم الطلائع الذين هم بناة هذا الوطن وأمله. ونحن بدورنا نقدم التحيات والتهاني لحكومتنا، فعيد العمال هو عيد كل الوطن. مثل ما عم قلك هنيك في رشاش مصدي وهيكل عظمي لفريتز ألماني. رفيقنا سيراجي قال لي هالشي. بكون عم يكذب عليك. معناها انزل شو؟ لا ما بدي. يعني انت مالك خايف؟ انا عم لك ما في شي هنيك بنوب. سين شو طلع معك؟ سينيا سينيا. ها يا ريت طلع على وشك شلون صار اصفر. تضرب. انت عن جد واحد مجنون. خلينا ندور على فراغات الرصاص. ما في شي هون. شو هذا؟ استا تيرا اس نوسترا. شو هاد يا ترى؟ ألماني شي؟ لا ما بظن. يمكن هذا استوني. شوف وفي بالروسي اي اف اي الكا 1946. نيكولاي بدي مساعدة فوراً وبدون أي تردد. شو بخصوص الحذر والخوف وغيره؟ ولا تغيرت التعليمات بالإدارة العامة؟ كول روق شوي. بدي يمشي بسرعة قبل ما الشباب يوصلوا لهون. أنا هون من شان كوبا. مو من اختصاصي. ما لقيت حدا مختص وما حدا عطاني أي جواب. فيك تجاوبني إذا كاسترو شيوعي ولا لا؟ بالأول بدك تشوف أي كاسترو منه. برافو، حلو هالسؤال. فيديل ما بنعرف عنه أي شي لهلأ، بس راؤول اللي هو أخوه في معلومات إنه من غير علم فيديل عم يسأل عن موضوع التعاون وعن المجال العسكري التقني. السلاح. اليوم بالحفلة بمقر البعثة الكوبية رح يكون في تاجر سكر اسمه إيميليو فيغيرو. إذا هذا كان الشخص اللي عم نفكر فيه فأكيد مو جاي لهون من شان يتاجر بالسكر. فيغيرو الممثل غير الرسمي لراؤول كاسترو، معناته الأخ الصغير عم يدور على طريقة ليتواصل معنا. مفهوم. وأنا شو دخلني؟ حفهمك الموضوع. شو بتحبوا تطلبوا؟ أنا أومليت مع شرحات لحمة وروماني أبيض.
شكرا لك. كمل. فيجيرو اسباني راح على كوبا لينشر الشيوعية، بس ربي ببيت للأيتام بضواحي مدينة لينينغراد. الولد اللي جنبه واحد من موظفينك، ليونيد كورنييف، قسم تحليل المعلومات، تعرفه؟ ايه شوي. شاب منيح، عنده إمكانيات، بس قاعد على الفاضي بالقسم. منشان هيك بدنا من كورنييف يشوف الصورة ويأكد لنا إذا هو فيجيرو، وإلا رح نوقع بمشكلة كبيرة كتير. وإذا مو هو؟ منكون تأملنا على الفاضي، ورح ندور على مفاتيح لفيديل. قصدي شو رح يصير بكورنييف؟ خايف عليه؟ بهي الحالة الشاب بده يختفي عن العيون نهائياً لفترة. رح نلاقي له شغلة يلتهي فيها. اسمع، هيك طبيعة شغلنا. وغير هيك انت قلت هلا انه قاعد بالقسم على الفاضي. المكالمة إلك. شو في؟ امتى؟ عن قريب. باركيلي. رح أروح على الفضاء. رشحوني مشان البرنامج الفضائي كمدرب. ليش البكي حبيبتي؟ ليش على طول بيصير فيني هيك على طول. شو قصدك؟ على اساس انك ما بتعرف انا تعرفت على احلى بنت بالعالم وضيعتها فورا. ومجرد ما شفتها دغري حبيتها؟ قولوا إذا بدك شي الحقه، بدك إياها روح دور عليها. وين وكيف؟ مختبر التصوير مثلا. أنا اليوم الصبح أخذت فيلم المسيرة لفاديك، يمكن طالع بشي لقطة. أي فكرة. روحوا جرب. صباح الخير روتا كارلوفنا، كلنا ناطرين تعليماتك. على الاجتماع الصباحي حاج قاعدين هيك. يا ترى شو صار؟ عنا بالدولة السوفيتية ما في ازدواجية سلطة. حتبلش المعركة بين بريكوف وبلاومني عن قريب. نزلوه لمنصب نائب وهو مدير. الزلمة مبعوث من اللجنة المركزية، في فرق كبير عن أي معركة عم تحكي. هلأ تغير الوضع، ما بظن بالوقت الحالي روتا حتخسر بنوب. هلأ من الواضح إنه بريكوف أقوى منا، بس مثل ما بتعرفوه متهور. انتو هلأ فيكم تقرروا على أي واحد فيهم بدكم تراهنوا. أنا ما عم بفرض رأيي بنوب. إيه بس هذا اسمه جنون. لا أركاش، دبلوماسية. حبيت فكرتك بخصوص الطيار الأمريكي. القيادة أعجبوا بالفكرة. هذا واجبي. يا ترى شويكو كيف راح يتحمل الموضوع؟ كيف؟ ما راح غصبا يسكت. عنه غالبا. خف عنه شوي يا قريشة، ما له 6 شهور مبطل المشروب، من ورا هيك شغلات ما بتشوفه إلا رجع. كتير حلو. وهلأ شو؟ بدنا ننطر. مثل العادة اليوم بواشنطن رح يعملوا مؤتمر صحفي، وأكيد رح يسألوا عن الطيارة، بما أنهم معتبرينها احترقت هي والطيار سوا. رح يكذبوا شي كذبة. الوضع حساس يا قريشة.
إذا بتنجح خطتك ممكن إنك تصير نائب وزير، بس إذا فشلت راح تخسر. مستوعب؟ مستوعب طبعا رفيق. هذا اليوم طبعا بمناسبة عودة العلاقات الدبلوماسية مع كوبا رح تنعمل حفلة بصالة بشارع أليكسي تولستوفا. كورنييف هذا الموضوع بخص جماعتك، شو الوضع هنيك؟ تمام. بشكل رسمي لحظة. هذه الثورة التي تخص كاسترو لم تكن اشتراكية، وأغلب الخبراء يعتبرون ممكن تشرح لنا بطريقة أوضح من هي وبكلمات بسيطة؟ هلا مشان كوبا لساتها عم تتنافس مع أمريكا. أي فيديل فهمون هالشي كتير منيح وعم يستغلوه بالكامل، عم يساير هالطرف وهالطرف. طبعا بنعرف هيك دبلوماسية ما رح تفيد. يعني مثلا معزوم على الحفلة سفراءنا وسفراء الدول الغربية، فينا نقول هي مو حفلة عرس، هي مجرد تعارف. وغير الدبلوماسيين بالحفلة رح يكون في نص وزارة التجارة، وكتار منهم ما بيميزوا بين كوبا وكوبيان. نحن والشباب عم نعمل مذكرة عن المواضيع المناسبة للنقاش مع الكوبيين. طبعا أول شيء هو مشروب الروم. كورنييف، عائلة باكاردي تركت الجزيرة وحاليا مرحبا جميعا. ايه شو عم يصير هون؟ اجتماع صباحي، بتمنى ما يكون عندك مانع. نحن بنجتمع هون دائما، للأسف ما في مكان تاني بيجمع الطاقم. شو عنا على الجدول؟ كوبا. بس كوبا؟ ايه وتقريبا نحن خلصنا. 3 صفحات عن الروم. معقول ما في موضوع تاني غير الكحول؟ ايه خبرنا حضرتك، بظن انت خبير بهي الشغلات. الاجتماع انتهى. لو سمحت، لو سمحت، بعتذر كثير، بدي أعرف إذا صور المسيرة صارت جاهزة. لا تواخذني، بس مين بتكون؟ اسمي أركادي قلوب، قسم تحليل المعلومات. قلت لي عن جد بيجيبوا على القسم لعندكم مجلات فرنسية فيها شغلات جاهزين ولا لا؟ وليش مستعجل هيك؟ جرايد اليوم مشي حالها وبكير على جرايد بكرة. ما بدي اياه للجريدة، كان في بنت هنيك ومبارح ضيعنا بعض وهي حب حياتي وأنا لازم لاقيها. احكي هيك من الأول، فوت. هذا يا صبايا السيجار الكوبي. منبلش من الأهم. سحبته ما بتكون كتير قوية. لا، في أصول لشرب السيجار. أول شي لازم تقصه بمقصلة خاصة لهذا النوع. مقصلة ما هيك؟ شايفين مصطلحات الناس المثقفين؟ أنا بعتذر. ولا يهمك، خذ راحتك. هاي كلافتيا، بس مو مبينة منيح. ورجيني. الصورة دقتها ضعيفة. هن ليش هيك اخدينها؟ بس ليه كان مبينة؟ ليش هيك عم تنام؟ ورجيني. هاي شو هاد الشي؟ مبين كأنه شعار. عملنا اختبار لحوالي 3000 شخص، وهلأ أنتوا رح تشتغلوا مع 12 منهم، وآخر مرحلة رح تكون إنه نختار واحد من بيناتهم. قديش الجهد؟ لحد 22 وحدة. كنت أتحمل 8 وكنت شايف حالي. مزبوط، بس 22 هو الجهد النظري لحد هي اللحظة. وجودك هون ما رح يخليك تشتاق للطيران؟ كثير منيح. اضطرنا بما فيه الكفاية، وهلأ لازم نترك مجال للشباب. ايه لسه في شغلة رفيق أليكسي.
لازم تتعهد بالكتمان. لو سمحت، لا تشكيلة المجموعة ولا طبيعة التدريبات ولا حتى لون الحيطان، ما لازم تخبر حدا أي شيء، ولا حتى مرتك. وبعد ما تخلص الفحص الطبي منبلش فورا. شو كيف صحتك؟ ما سبق واشتكيت من شيء. ممتاز، بتمنى لك التوفيق. للأسف الشعار صغير، مانو كتير واضح. شو ممكن يكون؟ داخلية. بعتقد هدول حرفين، ت وراء. جمهورية تركمانستان. فعلا انك واحد غبي. قولوب، هذا شعار جمعية الاحتياطي العمالي. مزبوط، هي. وين منلاقيهم؟ بملاعب الاحتياطي العمالي البيلاروسية. انت عبقري. امتى بدنا نطلع؟ بيطلعونا لما نسلمهم المذكرة الكوبية. عن جد انت قاسي وما عندك قلب ابدا. صدقيني انا عم فكر كتير بمنطقيه. يعني فكري فيها، وانت شو بدك بتبع الخارجيه؟ ارمل وفي عنده بنت كمان، معقول ما في حواليك رجال احسن منه ظريفين ومبدعين؟ رح ناخد استراحة حوالي 5 دقايق، وبهذا الوقت رح يسليكم فيتالي. ليكي هذا مثلا. عم تمزحي انتي؟ بعرف إيليا من لما كنا صغار بالحضانة كنا نقعد بجنب بعضنا دايما، وهو هلأ بيشتغل بالتهريب. بس رح تلبسي احلى وافخم الماركات. شوفي انا برايي بتستاهلي احسن منه. باكروفسكي، لا تطلعي عليه. لحظة شوي، هذا ألبرت باكروفسكي تبع أجلنا الخريف للصيف؟ دوري فيك تشوفي. ما بتتخيلي قد ايه كنت حابة أيام الجامعة. نحن هلأ أجلنا الخريف للصيف، وما رح يكون في صيف لحتى يصير اللقاء اللي رح يطول مثل الحياة. وكان الغروب. بتعرفي إني نسيت باقي الكلام؟ اي يلا روحي، هو بيذكرك. ما رح روح. ايه تصطفلي، مو مشكلة، خليكي مع بيريكوف تبعك، بالنهاية عنده لقاءات بالسفارات، ممكن تلتقي بشي أجنبي. سيما شو؟ هذا الشخص اللي عم يعزف على الطبل عن جد شخص غريب، بس يشرب بيعزف كل سلاسة. هو صاحي بيعزف كأنه عم يموت. الواحد شو بده يعمل مع هيك ناس؟ قالولي. بدك تتحمل، بالذات إذا كان هالشخص مبدع ومرح. بالمناسبة بكرة وعدوني يجيبوا لي جرابات فرنسية، هدول يلي فيهم خط وبلايز كمان. بدكم؟ إيلوش، ممكن تعرفنا على باكروفسكي؟ ما تعرفتوا؟ بصراحة هذا تقصير مني. بالإذن. عليك؟ على فكرة هذا الشيء مشانك. عليك. أهلا وسهلا. كيفك أنت؟ منيح؟ جاي وراك. ليونيد، نيكولاي بوريزوفيتش، أنا بحييك من كل قلبي. بشغلنا لازم تفكر بالعقل وبهي القصص، ما هيك؟ شو قصدك؟ يعني بالنهاية الشغل واحد. استلمت السيجار؟ من عندكم؟ شكرا كثير. من عند الرفاق الكوبيين. ليك بصراحة أنا شفت الملف تبعك. هلا أنت عن جد بكوبا أنقذت بنت من الغرق وطلعت بنت قاضي له وضعه؟ ايه صار هالشي. شو هالشاب المتواضع هاد؟ حتى محافظ هافانا تشكرك على هذا الشيء. هلا أنا فهمت ليش الشيوعيين الكوبيين حابين يلتقوا فيك. بدهم يلتقوا معي؟ كتير يا كورنييف، لدرجة إنه جابوا معهم رفيقك من دار الأيتام. ليكو موجود بالصورة. عرفت أي واحد؟ ايه إيميليو. وكنيته كانت بتضحك كتير. فيجا. بتذكر كان في باسمه فيجا. فيجارو. مهمتك حتكون بسيطة كتير. بدك تشوف إذا كان فيجارو رح يعرفك ولا لا، بس هيك. ليش أنا رح أعرفه؟ إلنا أكثر من 14 سنة ما شفنا بعض. حتى إذا هو ما عرفك، هي رح تكون معلومات مفيدة نوعا ما. نحن بهمنا نكون متأكدين، ولإلك كمان. تكرم، بس ما عزموني على الحفلة. ساعدني. كورنييف، في شغلة بدك تفكر فيها. بالقسم مو مقدرين قيمتكم. لا مو هيك. القصة إنه ما عندي خبرة. إيه معناها روح على الحفلة واكسب هي الخبرة. جهزنا لك كل شيء.
موراتوف، بظن امبارح كنت عم تلعب تنس، عندك بطولة؟ الرفيق بريكوف كلفني بمهمة. هو طلب مني أعرفه على سيرجي نيكيتيتش، بس أنا ناقشته كتير يعني، قلت له هالشي ما له علاقة بشغلنا أبدا. جد؟ معقول ما له علاقة أبدا؟ إيه ما له علاقة. مفهوم. تصبح على خير. وأنت من أهله. موراتوف، ممكن سؤال؟ تفضلي. أنت ليش وافقت؟ لتمسح له الجوخ بس؟ لا بالتأكيد مو هيك. كان في عنده خطة منيحة. ليش؟ هو خبرك خطته؟ إيه أكيد، ليش مستغربة؟ ولا شيء، بهنيك. أنت هلأ صرت شريكه، يعني إذا صار شي كل القسم رح يتحاسب. بعتوني على حفلة الاستقبال الكوبي. كورنييف، أنت هيك حتروح؟ ايه شوفي. موراتوف، قديش قياس رجلك؟ مرحبا كلافا. أهلا وسهلا. بعتذر منك. عم تدور على حدا؟ ايه عم دور على صبية اسمها كلافا، شعر أحمر وهي حلوة، وأنت كمان حلوة. بس لحظة ثانية، هي وشها مو مبين بالصورة أبدا. بعتذر أنا لازم روح. طيب. شوفي يا شاب، انت ليش عم تلهي اللعبات عن التدريب؟ بعتذر، عم ادور على هي البنت، بتعرفها شي؟ هي مو عنا. ممكن تكون بفريق تاني؟ عم قل لك ما عنا هيك وحده، وهلا روح. بعتذر. مورشانوفا، بعتذر كثير اني تأخرت. من الآخر إذا بتتأخري مرة تانية ما تحلمي إنه تكوني بالفريق. عم تفهمي؟ ليش واقفة؟ يلا اركدي، يلا بسرعة.